بكري وين؟ بالشمال تحت الأرض. شو في تحت الأرض بالشمال؟ أنفاق، دهاليز، أسلحة؟ في شيء ما بتخيله عقل. في أنفاق ودهاليز تحت الأرض؟ في كل شيء مثل لك في. ليش مخبي تحت الأرض؟ لأنه مطلوب. لأنه؟ مطلوب. الكذب والله بده يصير.